هاي مكنسة الشرب، طبعا يابانية، 22 لتر، صاج بلاستيك، طبعا صاج خميل. بدنا نشوف هسا 2400 واط. بدنا نشوف هسا كيف تتجمع. هذول العجال الخلفية تاعونها. هاي العجال الأمامية. وعندنا هذا الفلتر عشان الغبر لا تطلع الموتور، يعني فلتر ماكن جدا مع جلدة إلى حرف تركب عليها. هذا موتورها، المرابط عدد 2، واحد ومعها سلك طوله 8 متر. طبعا وهذا بربيشها بيركب هيك. طبعا كبسة تفكه، ما بفك بسهولة نهائيا إلا إذا كبسنا على الكبسة. وهي الماسورة، ماسورة كمان سحب ماكنة جدا، تركب من هون وما بتفك إلا إذا كبسنا على الكبسة. في لها لوك عشان ما تفك. تركب عليها رقطة، هاي واحدة منهم فراكة للفرك والشفط، وهاي تشفط من الأماكن الضيقة، وهاي كفتها. كفتها الحلو فيها إنها بتركب على كبسة، يعني لازم نكبس على الكبسة هاي هيك، نكبس على الكبسة هاي عشان نقدر نسحبها.